السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نحضر معكم طاجين ببصلة والزبيب، كيجي زوين وبنين وخاتر، ونتمنى تعجبكم الطريقة ديالي. كندوزو للمقادير. كنحتاجو بصيلة متوسطة كنقطعها طريفات صغار. كندير الدجاج على حسب المتوفر اللي عندكم. صافي دابا ندوز ندير التوابل. ضفت الملحة، معلقه ديال السكنجبير، معلقه ديال البزار، معلقه ديال الخرقوم عرق، ونص ضامه ديال بنه ديال السمن. الا ما كانش متوفر عندكم، ممكن متوفر عندكم السمن عادي البلدي ديروه، انا ما عنديش، درت غير ضامه السمن نص ديالها. صافي دابا انا قررت ديك البصله جناوح رقاق غنضيفها على الدجاج، ما غنقلي ما والو. هاد الطاجين غنضيف شوية ديال الملح من الفوق، شوية ديال الخرقوم، معلقه ديال القرفه عامرة، شوية ديال زيت العود، وشوية ديال زيت المائدة. صافي نضيف شوية ديال الزبيب. صافي ما غنضيف لا ماء لا حتى شي حاجة، ما غادي نحتاجوش الماء. وجوج معالق ديال العسل ولا جوج معالق ديال سنيده، ما كانش العسل ممكن تعوضوه بالسنيده. صافي دابا انا ما ضفتش الماء نهائيا، ديك البصيله هي اللي غتطلق لينا المياه ديالها، هذا هو الشكل ديالها. صافي دابا طاب لينا الطاجين، هذا هو شكله، كيجي زوين وخاسر وعاقد، والمريقه كتجي بنينه بزاف. نتمنى تعجبكم الطريقة ديالي، وتنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وشكرا على المتابعة.